السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ امور هانيه. البارح دوزنا لكم واحد الفيديو مع نو بيوتي. دابا بغيت نبين لكم في ماركه وندير لكم الموديلات اللي جاو اليوم ما شاء الله. كاين هاد لاشوميز نوار كتجي ليكرا باش تعرفوها كيفاش كتلبس. كتجي هكا كتيها، ها هي اللبسه ديالها. هادي كدير 50 درهم، فيها سمول ميديوم لارج والسواد هو هذا كلاس اللي كنوريكم. كيجي قصير ماركه طويله، كيجي قد في الطول، دو بوش هنايا. لا مارك ديالته معروفه، الثوب ديالو ستريتش. ها هو الثمن ديالو حتى هو 50 درهم. بالنسبه للسواد فيه من 38 حتى 46، وبالنسبه لاشوميز فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج. فيها هذا اللون هذا، ما نقدروش تلبسوا كاع الالوان كاملين، وفيها هذا اللون هذا قميجه 50 درهم. هذه فيها الارض بلو مارين والموتيف بالاورنج. هذه فيها هذا اللون وفيها الكحل بالبيض. كاين هذا الكارديغون هذا ديال الموسلين ديال كريب، سمحوا لي، ها هو ملبوس سون مونش. ها الطول ديالو كيجي حتى الركبه. بالنسبه لاطاي عريض وفيه لي طاي، ولكن غير هذا غير ميديوم. شوفوا قداش تقدري تسديه هنايا، يعني بنادم واخا يكون عامر غيجي قد هذا. كتقدري تلبسيه هكا محلول بحال هكا، كتقدري ديري سميطه تجيبيه بحال هكا يجيك خوازي. كيف ما عجبك تلبسيه. ودائما الثمن ديالو 50 درهم، ولي طاي فيه من الميديوم حتى ل 48 50، يعني راه كيلبس. دابا الميديوم هذا كتلبس حتى الاكس، يعني الاكس لارج راه كتلبس حتى ل 48، و50 تقدر تجي قدا حتى هي. الاول اللي دوزنا كحل، الثمن دائما 50 درهم. وهذا بلو مارين، حيت غنوريكم الالوان ديالو كاملين هكا باش يبانوا لكم. هذا كريب غليظ، دائما حتى الركبه، وكيجي زوين في لاطاي ديالو. يعني بنادم اللي ما كيبغيش يلبس حوايج مكسبين، هذا غيجيهم مخير. بغيتي تخليه محلول، بغيتي تسديه. كاين هاد لاكولور هادي روج بوردو، ماشي داك البوردو فونسي، الروج ديالو روج بوردو. حتى هو فيه دائما من 38 حتى 50، دائما الثمن 50 درهم. ولا الفصال ديالو راه باينه بحال الاخرين، انا كنوريكم غير الالوان ديالو كاملين. كاين هذا البيض هذا حتى هو دائما نفس الثوب، ديما الكريب غليظ، كيجي زوين في اللبسه وما كيبينش. سون مونش كيجي طويل، نفس الموديل غير الالوان اللي مبدلين. البيض ديالو حتى هو طاي دائما من 38 حتى ل 50. كاين هاد لاكولور هادي موطا، اللونات ديالو كلهم زوينين، نفس الطول، اللي طاي دائما من 38 حتى ل 50. كيجي زوين في اللبسه، واللوينات ديالو كلهم واعرين. اللي عجبتها شي لون تسكريني وتصيفطوا ليه في 0661 57 24 97. وهذا الموديل ما تيبقاش البنات، يعني ما تعطلوش عليه. كاين هذا اللون الزيتي فونسي، حتى هو كيجي زوين في اللبسه، باش ما لبستيه هكذا يجي نفس لي طاي من 38 حتى ل 50، والثمن دائما 50 درهم. كاين هذا اللون هذا صفا بارد، حتى هو نفس لي طاي من 38 حتى ل 50، دائما الثمن 50 درهم. كاين هذا الكاف، هادو اللي غندوزو لكم دابا كلهم ديال 100 درهم. هذا فيه من 44 حتى ل 54 في لاطاي. هاهو التحت ديالو ترونسبارون، الفوق ديالو كريب، تحت موسلين والفوق كريب. فيه من 44 حتى 52، الثمن ديالو 100 درهم. كاين هذا الكريب في البوردو، كيتلبس طويل حتى هو. بغيت تخليه محلول هكا كتخليه محلول، بغيت تسديه اما كديري شي بوش هنا، ولا كديري سميطه يجي بحال هكا. عنده دو بوش هما الجيوبه ديالو. هاد لو كولور بوردو، والثوب ديالو كريب غليظ، كيجي زوين في اللبسه، وكيجي حتى الركبه. لي طاي اللي فيه الميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالو 100 درهم. وما تشوفوش هاد الحوايج اللي كنديرو هنا، حيت ما يمكنش نبقاو نماريو لي كولور كاملين، انا كنوريكم غير فوق. كاين هاد اللون هذا، اللون ديال موتاديلا الديكغادي ديال الغوز، كتلبسو فيه بزاف ديال الوانات. حتى هو نفس الثمن 100 درهم، ولي طاي فيه ميديوم لارج اكس لارج، وكيقدر يلبس حتى ل 44. دائما هو نفس الطول، دو بوش هنايا. هذا الشيء كنوريكم التكشي اللي بقى فيه، لان كان عندي ديك المره، ولا كنوريكم اللي باقي فيه. باش اللي بغات شي حاجه تسكرينيها وصيفط لنا في 0661 57 24 97.
واللي بغات تجي للمحل تجي مرحبا بها. طرجونس كنتواجدوا في مراكش مدينه قديمه السمار. كاين هذا الحمار هذا خرج قطعه تحس كتوصف ما تقول لك. كاين هذا الحمار هذا كيجي زوين في اللون ديالو، كريب تا هوايا دائما دو بوش نفس الطول، كميمات طوال زوين فيه زوين بزاف. ولي طاي دائما ميديوم لارج اكس لارج، يعني الاكس لارج كتلبس حتى 44 46. اللي بغات شي حاجه مرحبا بها. هادي مسلم شوف ديالها كيتيري ها هو في هاد اللوينات فيهم الزيتي، فيهم واحد الفيغ خضيضه، هاد السومو غوز. عند هاد الخويط هذا كيتجمع هنايا بغيت تلبسوها قصيره ها هي. بغيت تخليها طويله كتجيبها بحال هكا. هادي البنات كتجي حتى مع هذا غير باش نوريكم هو كتجي مع هذا وكتجي حتى مع البوردو. لا شوميز دائما 50 درهم سوا 50 درهم الثمن ديالها 50 درهم. اللي طاي فيها سمول ميديوم لارج اكس غنوريو حتى السوال ديالها اللي غادي يجي مع هادي. غنجيب لكم في البوردو تشوفوا البنات شويه. كاين هاد البونطالون بوردو توريتو لكم كيجي طيقوط طاديف من التحت. هذا تيدير 100 درهم. هذا حتى هو يجي مع الباشوميز هادي يجي معاه بحال هكا. غير باش نوريكم اللوينات باش اللي عجباتها شي حاجه تقدر تسكرينيها 066 57 24 97. كاين هاد لاشوميز طويله البنات اللي كيلبسوا قوامج طوال. هادي بيضاء وفيها لي موتيف بالكحل والتحت غريضه ها هي. تقدروا تلبسوها حتى مع الكولونات هادي. داك السوا اللي كنت ورينا لكم البارح كيجي سليم. قام جات الثمن ديالها 50 درهم فيها من الميديوم حتى الاكس لارج. كاين هاد اللون هذا هي عريضه. البنات اللي كيكون عندهم لي هونش وداك الشيء كتجي عريضه بزاف من التحت ها هي. هنا كتجي ايفازي ومن التحت كتجي كلوش. هذا في هذاك الكحل الابيض اللي وريتكم. في هذا اللون هو الثاني. لاطاي ديالها فيها من 48 ومن 38 سمحوا لي حتى ل 44. الثمن ديالها 50 درهم. كاين هاد لاشوميز هادي البنات اللي كيلبسوا قوامج طوال كنصور لهم داكشي اللي كاين دابا شويه طويل. هادي فيها سمول ميديوم لارج مكاينش اكثر من لارج. الثمن ديالها دائما 50 درهم. الثوب ديالها كيتيرا ها هي. اللوينات اللي فيها الحمامه بارد بالبيض كمام طوال. البنات اللي كيلبسوا حوايج طوال مرحبا بهم. اللي عجباتهم شي حاجه مرحبا. اللي بغى يجي للمحل يجي مرحبا به. هادي فيها غير هادي. كاين هاد لاشوميز هادي لقاو فيها شي جوج بياسات كتجي زوينه بزاف. هادي كانت دايره 100 درهم دابا درنا لها غير 50 درهم. بقات فيها سمول ميديوم لارج. بقات فيها طايات كبار. واخا تشوفوا اكس لارج هنا يلاه كتلبس الال. ها هي في المانكا لابساها. المانكا عندي كتلبس الال باش ما تجيش مزيره. والطول هي كتجي شويه طويله. بنات اللي كيبغيوش يلبسوا قوامج قصار ها هي. الثمن ديالها دائما 50 درهم. وثلاثه طايات اللي بقاو فيها سمول ميديوم لارج. كاين هاد لاشوميز في بوردو حتى هي الثوب ديالها كيتيري ها هو. بوردو هي بالكحل عندها الكرافات قدام ها هو. كمام طوال. الثوب ديالها كيتجبد مزيان هادي. المهم لي طاي اللي فيها سمول ميديوم لارج. لارج هي اكبر طاي فيها. الثمن ديالها دائما 50 درهم. وانا جيت مع هاد السواجات اسورتي يعني اللي بغا لونفون غياخذها ب 100 درهم 50 درهم 50 درهم. كاين هاد لاشوميز هادي الثوب ديالها كيتيرا حتى هي ليكرا فيها هاد لي موتيف بالبيض. هادو كيبانو بحال مطبوعين من الفوق حاشين. فيها هاد شويه الكراميل. لي مونش كيجيو 3 كار ولا بغيتي تغدا دومي مونش. كاين هادي كدير لها الصفه دابا تلبسها هكا. تقدر دير مع اون فيست. لي طاي اللي فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج. الثمن ديالها 50 درهم.
كاين هاد الكارديغون كحل، الشوف ديالو صوف رقيقه خيط، الكل عنده هكا هنا كيتقلب، ها هو فيه لي طاي ديالو، عنده هاد الموتيف هنا وعنده هادو زايدين، ها هو تقدر هذا ما كيتسدش، غير هو كيبين لك انه كاين العرض هنايا، اللي بغات تسدو غتسدو هنا بحال هكا، هو من الاحسن يبقى غير محلول. التوب ديالو كميمات، لي طاي اللي فيه من 38 حتى 46 والثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد لاشوميز هادي ساتان، التوب ديالها غليظ، ها هي في هاد اللوين هذا دو بوش بسنسله، تقدروا تلبسوها حتى اون فيست الا بغيتو ما تلبسوهاش قميجه. عندها الكويل هذا مونش لونغ، بغيت تشدو دومي مونش كاينه الصليفه هي، لاطاي ديالها هي اللي بغا يدير دومي مونش. في هذا اللون وفي البلو مارين، الثمن ديالها 50 درهم، ولاطاي ديالها لارج. دابا هي الماركه لابسه وحده، هي لابساها ها هي شتيها، يعني غتجي مخيره في اللبسه ديالها. كاينه هذه في البلو حتى هي ساتان، التوب ديالها غليظ ديال البد، دو بوش، هذيك اللي وريتكم قبيله بالسلسله وهذه بالصديف. هذه لاطاي ديالها 38، داكشي علاش كتحل الصفه لانها صغيره على الماركه. لاطاي ديالها 38، اللي عجباتها تسكرينيها وتصيفط ليا في 066 57 24 97، واللي بغات تجي للمحل مرحبا بها. كاينه هذه كريب البنات، عندها صديفه في الكميمات، هي كتجي كمام طوال، لاطاي ديالها لارج. هذه البياسه اللي كاينه عندها هذا الكول هنايا فيه فيفات منا، عندها هذا الخويط هنا كيجي، ها هو. هذه وحده اللي بقات طاي ال، الثمن ديالها دائما 50 درهم. انا كنبوعكم. وبالنسبه للقميجه ما كتجيش قصيره، ها هي كتجي مطلوقه حتى من هنايا، ها هي طويله شويه. الثمن ديالها غير 50 درهم، وبياسه وحده اللي كاين هاد لاشوميز هادي موبا، كتبان بحال الطوسه الديزاين ديالها، لوينات فيها خطير. دوزت لكم واحد كارديغون سنه ليا، وبزاف البنات اللي باغينو الا لقيتو غادي نجيبو. هذا فيه هاد الحزام هنايا، هادي واحد كبير على الماركه داكشي علاش. عندها هنا كتحزم كروش، ها هي لاطاي ديالها هادي 46، ها هي هادي فيها من 38 حتى 46، الثمن ديالها غير 50 درهم. كاين هاد لاشوميز هادي بزاف الناس اللي وصوني عليها، دابا جاو فيها شي بياسات ساتان. هادي فيها هنايا موسلين، واللو ديالها قطن، الظهر ديالها هو الظهر ديالها قطن. كيجيو كتاف طايحين، لا كولور اللي فيها هاد الصفيفه، فيها موطارد والبيض وهاد البلو مارين هنايا، كتجي زوينه بزاف، تقدري تلبس فيها سبور وكلاس. فيها هاد الفتحه هنا، شوف هنا فيها هاد الفتحه هنايا، كتقدري تعقديها بحال هكا. الثمن ديالها غير 50 درهم. كاين هاد لاشوميز هادي، الثوب ديالها فيلافيل، كتجي من هنا قدام قصيره، فيها واحد لي بلي من هنا. هادو كلهم كيجيو مع لي شوميز مع لي بونطالون كلاسيك، وعندها اللو شويه طويل. لي مونش كيجيو 3 كارت، كتجي كل في وفيها هاد الكروازي هنايا، اللو ديالها هو طويل. لي طاي اللي فيها الميديوم واللارج، جوج بياسات اللي بقاو فيها، الثمن ديالها 50 درهم. كاين هاد لاشوميز هادي بيستاش دو بوش، عندها الكول هنا كيجي في كل شيميزين كميمات طوال، فيها اللي بغا يدير دومي مونش كيديرها. الثوب ديالها فيلافيل، خصها غير تصلح. اللي زوين فيها انه فيها هاد لاستيك لتحت، ها هي لاطاي ديالها ميديوم، يعني هادي فيها بياسه وحده. تقدروا تلقاوها في البيض حتى هي ميديوم، وتقدروا تلقاوها كحله ميديوم، يعني دائما الان الثمن ديالها 50 درهم. كاين هاد لاشوميز في البيض دو بوش كمام طوال، الثوب ديالها لا طوال، كتجي سبور هادي وتجي كلاس. هي في حق هادي كتجي سبور ما كتجيش كلاس، الثوب ديالها ماشي ديال كلاسي. انا غير خليتها لان ما يمكنش نبقى نبدل لكم في البونطالون وداكشي. جوج جويبات، لي طاي اللي فيها ميديوم لارج اكس لارج دوبل اكس لارج، يعني بغات 46. كاينه القميجه ديالها اللي بغات شي حاجه تجي مرحبا بها. كاين هاد البيج فيست ساتان دو سوا بالسلسله حتى لتحت دو بوش، عندها هاد الخويطات هنا كتزيري بها، باش تلبسيها مطلوقه كتلبسيها مطلوقه.
لي طاي اللي فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالها 50 درهم. الثوب ديالها زوين، راه ما خصها غير تصلح باش كتبان. هادي كتقدر تلبسها غير الفوق مع شي حاجه صومونش ولا افيك ان ديباردور ولا شي حاجه، كتجي زوينه بزاف. واللي عجبتها تجي مرحبا بها. كاين هاد البتيت فيست بالسلسله، انا حسب لبسها غير وحده مابقاش نحلها لكم. عندها لي مونش دافين وغوز، عندها هاد لابونط كحله، هادي ساتان تا هي ساتان دو سوا. هنايا كحله الارض ديالها ولي موتيف باللوينات، فيهم لي فلور، فيهم هاد لي وازو. عندها هاد البونداني مشدوده. لي طاي اللي فيها سمول ميديوم لارج، ثلاثه الطايات اللي فيها. الثمن ديالها دائما 50 درهم. كاينه هادي فيها هاد الغوص، هادي كتجي قصيوه ماشي بحال الاولى، وهادي فيها الدوبلون. ها هو هادي مدوبله، الاولى ما مدوبلاش. الاولى ساتان دو سوا، هادي كريب طوكير صافي كتجي رقيقه، كتجي قصيره صوتي. لي مونج دائما كمام طوال، الادي ديالها غوز بيبي، وهاد اللوينات اللي فيها هاد لي كولور بالفير وهذا. ودائما السلسله لي طاي فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالها دائما 50 درهم. كاين هاد الكريب هادي حتى هي بتيت فيست بالسلسله، كميمات طوال، لا كولور ديالها بلو بترول بالغوز والكحل، شويه ديال البيستاش، جوج جويبات دائما. كتجي دائما صوتي، كتجي تبع الكلاس وكتجي مع السبور. الثوب ديال الكريب هادي ما فيهاش الدبلو لداخل، فيها لي طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج. الباندا هنايا فيها ديال التريكو اليدين، وهي وهنا ها هي. الثمن ديالها دائما 50 درهم. والجويبات ها هما. الماركه دابا ديال لابسه لارج راه مربحه فيها، يعني كتجي لبسه فيها مخيره بزاف. اللي عجباتها مرحبا. كاينه هادي حتى هي بتيت فيست، هادي ساتان دو سوا. في الحقيقه الموتيفات اللي فيها تحفه فنيه في اللوينات اللي فيها. الارضيه ديالها بلو مارين، ولي موتيف فيهم كاع الالوان، يعني ما لبستيها غتجي لبستيها مع سروال لارج، لبستيها مع جين، مع كورسير، ما لبستيها لي بونطالون صوتي، ما لبستيها كتبان خطيره. هاد لا كولور بالضبط وحده اللي كاينه، لاطاي ديالها ميديوم. كاينه هادي بالسلسله، الارض ديالها بلو، الثوب ديالها ساتان دو سوا. هادي ما فيهاش لا دوبلو، البياسات هي اللي كاينه لاطاي ميديوم. اللي عجباتها شي وحده فيهم تجي مرحبا بها، لان هادي عندي بياسه واللي قبل منها بياسه. كاين هاد لا شوميز هادي البياسه اللي كاينه، هادي تحفه في الحقيقه، بلو مارين، في هاد الاكارو بالكراميل بالكري الابيض، يعني ما لبستيها من هاد اللوينات اللي فيهم الكاو غتجي لبسه زوينه. واحد شويه ديال السليكات كيبغيو هما لاطاي ديالها لارج وحده اللي كاينه. تقدري تلبسي مع الوان في هاد الجنه. انا فضلت ندوز لكم مع هاد السوال هذا بلو مارين. ها هو السوال 50 درهم والقميجه 50 درهم، يعني اللبسه كلها 100 درهم. وهذا السوال اللي زوين فيه انه كيجي طويل بزاف، يعني البنات اللي طوال وما كيلقاوش السوال ديالهم قدام في الطول. ها هو سوال قدام، غير هذا اللي فيه غير 42 مولا 43. تقدر تنقصون ولا كيفاش تصايبوا، كاين الخيط اللي يصايبوا ليها، يعني ما غتفوتش فيه 10 درهم ديال المقيس من الحزام. ولا حسب لك ما تنقصوش، لان عنده هذا الخيط هنا هذا كيتجمع. هذا ملي كتجمعوه هكا كيولي فيه واحد شويه البلي، يعني ساهل في النقيس. ما بغاتش غتنقصو من هنايا. انا ملي تجي عندي نوريها كيفاش تصايبو، كيجي زوين بزاف والطول طويل، كيجي كلاسيك في اللبسه ديالو. الثمن ديالو 50 درهم. كاين هذا البيل هذا خطر، الثوب ديالو كيتيري سخون. ها هو الاديه ديالو كري بحال البلو سيال كلير بزاف، ولي موتيف بالبلو مارين، بلو نوي ماشي بلو مارين. كميمه 3 كا، كيجي كول هكا. هو كيبان لكم بلي كول كبير، هو ماشي كول كبير، الكول ديالو زوين. البنات اللي ما كيبغوش شي حاجه مخنوقه. عنده قدام شويه قصير، وعنده هاد اللون هنايا. ها هي مونج دائما 3 كا، لاطاي اللي فيه ميديوم لارج اكس لارج. بعض المارك كنلقى فيه الدوبل، الثمن ديالو دائما 50 درهم. هذا كيجي حتى مع الجين، كيقدر يجي زوين. اللي عجباتها تجي مرحبا بها، هذا تجي مرحبا بها. كاين هذا كيتلبس كارديغون وكيتلبس شوميز اللي بغيتي. كريب لي مونش ديالو 3 كا
الستيل ديالو بحال دوك لي بيجاما ديال الشينوا الا لقيتو عليهم كيلبسوا هذا الموديل هذا دابا ولا تري على مود ولا حتى في لي شوميز ولاو كيتباعوا لي زونسومبل ديال الرومي دابا هذا كارديغون هذا تقدري تسديه تلبسي اي شوميز ها هو ديري عندي بعض تحت صافي لاطاي اللي فيه ميديوم فيه لا الثمن ديالو دائما 50 درهم. كاين هذا الكارديغون هذا كتقدروا تلبسوا كارديغون تقدروا تلبسوه بحال هكا مسدود كيجي بحال شوميز وخصهم ديروا لي ان ديباردور. اذا كان بونطالون تاي اوت شتي كيجي زوين في اللبسه. هذا بياس اللي كاينه لي مونش شويه انواع لي مونش عاد كيجيو 3 كار شوف ديالو في لافيت اسبور ديال كحله واسبور بالبيض. هذا زوين بزاف بياسه وحده اللي كاينه البنات تقدروا تلبسوه بحال هكا تقدروا تخلوها هكا محلول تقدروا ديروا ليه هكا عاوتاني يعني كل وحده كيفاش بغات تلبس. ها هو بلاتي سمحوا لي ها هو تقدري ديريه هكا كتسديه كتسدي اللور اللي بغيتي يعني هذا فيه 3 اللبسات. ها هو كيجي زوين بزاف مع لي بونطالون تاي اوت الثمن ديالو 50 درهم. كاين هذا البويل هذا ديال الخيط هذا اللي صوفا كري وفيه هاد لي طاش كيبان منسوج بالكحل ولا كري فونسي كيعطي هذا الرماج زوين. شوف ديرو فيه شويه ديال البريون ها هو كيجي هاد الفي هكا فيه هنا صغيور لي مونش كيجي فيهم هاد البابيون هنايا ها هي وكيجيو هاد الفيفات في اليدين. لي مونش كيجيو 3 كار لي طاي فيه ميديوم لارج اكس لارج دوبل اكس لارج يعني اكبر طاي ديالته هي 46 هي هادي اللي في الماركه وكيجي عريض بزاف. ها هو الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد لا شوميز هادي في البيض هادي ساتان دو سوا كتجي خطيره في اللبسه في هاد البلي هذا هكا في هاد العرض. هاهي هادي غير الال البنات ولكن راه كتلبس حتى الاكس ال دوبل اكس ال بياسه وحده اللي كاينه اللي كتبها لها غادي تاخذها الثمن ديالها 50 درهم. كتجي اون حتى البنات اللي اونسان تقدروا يلبسوها. هي اللي كتبها لها بصحتي. الكارديغون هذا شوف ديالو زوين بزاف لي كولور اللي فيه بلو مارين موتيف بالكراميل وبيض. لي مونش كيجيو عادين بزاف يعني البنات اللي عندهم لي بغا عامرين داكشي ما كاينش مشكل. ها هو هذا كيلبس حتى الدوبل اكس ال. كاين البنات اللي كتبغي تلبسو ستيلي كتسدو هكا مع عندي باردر كتقدر دير ليه بحال هكا كيجي من هنايا مفتوح. ها هو واللي كتبغي تلبسو محلول هكا كتخليه مطلوق وكاين اللي كتبغي دير ليه شي سميطه دير ليه بحال هكا ودير ليه حزام صغير كيجي زوين ولا دير ليه بتيت بروش هكا واونط هكا كيجي حسن. هذا بياسه اللي كاينه 50 درهم ولا طاي ديالته كيلبس حتى 46. كاين هاد البولو ديال الخيط صوفا رقيقه فيه هاد الزيتي هذا فيه رماج بالكحل كيجي فوق الركبه لي طاي اللي فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج احسن سكوت شويه الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد اللون هذا بوردو الرماج ديالو فيه بالبلو ولا الكحل هذا حتى هو دائما سمول ميديوم لارج اكس لارج الثمن 50 درهم. كاين هاد الغوز فيشيا حتى هو فيه داك الرماج فيه رماج بحال الموف المغلوق هذاك اللي طاي دائما سمول ميديوم لارج اكس لارج الثمن 50 درهم. كاين هذا لو فير هذا فير غازون حتى هو نفس الثمن ونفس لي طاي. كاين هاد اللون كيجي زوين بزاف مكاينش بغيت نلبسو ليكم. هذا فيه طاي صغيره صوفا رقيقه كيجي
فيه هذا الرمج بنفس اللون ديالو كيبان بحال الباج بالكراميل، كيجي زوين بزاف، فيه بحال الموج. فيه لي طاي سمول ميديوم لارج، مافيش اكسترا، والثمن ديالو دائما 50 درهم. اللي عجبها شي حاجه تسكوينه وصافطه لنا 066 57 24 97. كاين هذا البودي هذا في النوار كيجي كل جوج بحال هكا وعنده السميطه هذه، هذا فيه غير نوار، كيجي صوتي، الثمن ديالو حتى هو 50 درهم. بالنسبه لهاد لاشوميز هذه حتى هي 50 درهم، هذه بياسه اللي كاينه. بالنسبه لهاد لاغوب اون جين حتى هي 50 درهم، فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج. بالنسبه لهذه دابا حتى قبل نسدو، دابا كنقول لكم داكشي بزاف. بالنسبه لهذه كاينه وحده اللي جات في الغوص، هذه فيها 100 درهم، زوينه بزاف، الطاي ديالها لارج. اللي بغات تسكوينه وتصيفط لي 066 57 24 67. البنات اللي كيبغيو لاغوب عندي هاد لاجيب هادي كدير 100 درهم، هادي وحده اللي كاينه كتجي صوتي، اللي كيبغيو يلبسوا طاي اوت كتجي زوينه بزاف. لا طاي ديالها اكس لارج. عرفت السياج عرفت. عندي هاد لاغوب هادي، عندي هاد لي غوب هادو سميتها ها هي، هي 100 درهم طاي لارج شنو اللي زيتيه. كاينه هاد البيضه هادو، من بعد غنعاود لكم فيديو اخر غادي نبينهم لكم في مكانات ملبوسين. كاين هاد الوحده هادي كيجيو مولون سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالهم 100 درهم. ماتير اسي متبوع كاينه هادي بياسه اللي كاينه طاي لارج اكس لارج، شنو هي 50 درهم. كاين هاد لا شوميز ديال لولا 3 بياس مونش 3 كار، كتجي زوينه بزاف، دوي كلير. ها هي كتجي حتى مع هاد البونطالون هذا، الثمن ديالها 50 درهم. بالنسبه لواحد البولو بغيت نوري لكم ديال 100 درهم، يلاه جا في الكحل. كاين هاد القميجه العجيبه بعدا، هذه فيها حتى 56 من 130 حتى 56، الثمن ديالها 50 درهم. كاينه هذه فيها من 46 حتى ل 54، الثمن ديالها 100 درهم. كاينه هذه خطيره بزاف، هذه فيها من 46 حتى ل 54 56، الثمن ديالها 100 درهم. هذه فيها الدبلو لداخل، ها هو بالكحل، ها هي واعره بزاف. هذه كاين هاد لا شوميز هذه كتجي طويله، البنات اللي كيلبسوا الطول، اللي كتبغي تلبسها غوب راه كتجي غوب، فيها سمول ميديوم لارج حتى هي 50 درهم. كاين هاد لاغوب وحده اللي كاينه الطاي ديالها 44 46، دو بوش قدام، هاد الصيفات كبار، دو بوش هنا. لولان الثمن ديالها 100 درهم. كاين هاد لا شوميز الكري وفيها لي موتيف شويه بالكحل، وحده اللي كاينه طاي لارج ميديوم لارج 50 درهم. قلب لهم على داك البوليرو باش نديرو العام ختموها. كاين هاد الغون طاي بياسه اللي كاينه، هادي اكيد غادي تكون اما البنت اللي في شيراتون، اما غتكون البنت اللي في لا ميزون بام اللي سميتها لا غوب روج، عارفه راسها شكون هي، غدا غيمشي عندها عندها الزاق. هادي 50 درهم. كاين هاد السوال هذا واحد اللي كاين لا طاي 38، وعندي لا فيست ديالته بلا ما نجبدوها، اجي ها هي اللي بغا يديرها اونصومبل. ها هي لا طاي 38 سوال، هاد السوال راه 50 درهم ولا فيست 50 درهم، يعني لبسه ب 100 درهم. صحابات لي بونطالون لارج كاين هاد لا كولور، هادي وحده اللي كاينه كتلبس حتى 46 دائما 50 درهم. كاين هاد الاورانج كيجي صوتي، ها هو كيجي من تحت لارج حتى هو 50 درهم، لا طاي ديالو 40. كاين هذا خطير بزاف، هذا
ها هو هذا معاه كيجي مع هذا البودي في النوار ولا كيجي مع اون شوميز في النوار. هذا 100 درهم البنات، واحد اللي كاين لاطاي ديالته 42 بنات ديال الصاوله. كاين هذا الكولور هذا 50 درهم. كاين هذا تا هو 50 درهم، هذا كاين حتى ل 46 لان فيه التيره. كاين هذا البونطون لاطوال بلو مارين من 38 حتى 42 44 تا هو 50 درهم. غادي نرسم لكم واحد الكاب سناني دابا. كاين هذا الكاب في النوار كله الثوب ديالو ديال القطن ديال الفريكو، ها هو كيتيرا لي مونش وكلشي. القدام ديالو اللي موصلين، هذا هو اللي موصلين كيجي هكا، وهنايا عنده هذا طويل والموصلين كاين في الجنب حتى لتحت من اللور. اللور ديالو كله قطن. هذا غنعاود ندير هذا 100 درهم البنات. ها هو الطي ديالو ها هو كيجي عريض. ها هو والظهر ديالو ها هو كيفاش كيجي، حتى الطول ما كيجيش طويل بزاف. البنات اللي ما كيبغوش يلبسوا البوليرو طويل بزاف. الثمن ديالو هذا 100 درهم، فيه من 46 حتى 56. وهكا غنكونوا جينا على الاخر ديال الحلقه. الحلقه قادمه ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم هذا الشيء. وما تنساوناش اللايك، واللي اول مره يشوف فيديو يدير ابوني ويبارطاجي مع الناس اللي كيعرف، باش بزاف الناس يعرفوا هذا المكان. ومرحبا بكم دائما.